السلام عليكم احبابي. اليوم جيتكم باذن الرحمن بوصفتين للسعال او الكحه كما حنا نقولوا. ان شاء الله تعجبكم وان شاء الله تجربوها. كاين وصفه للصغار من اللي نوفوني حتى اللي كبروا، وكاين وصفه للكبار والصغار تاني. هذه جربتها لولادي ملي زادوا، والله عمري ما كنت نديهم للطبيب. هذه زعما الحق وصفه زعما مجربه 100% وناجحه. في الاولى ما تبان لكمش، بصح ديري يومين 3 ايام باذن الرحمن يريحوا. والوصفه الثانيه تاني علموها لنا ولينا نديروها تاني، هي مجربه وان شاء الله تعجبكم وتنجحوا فيهم ان شاء الله. ان شاء الله تجربوهم. بسم الله الرحمن الرحيم. نبداو. عندنا الاولى عندنا زيت زيتون، نجيبو قيس كاس تاع زيت زيتون. هذا البقاله اللي باش نحطوا فيها من وجدوه. نجيبو قيس كاس زيت زيتون نديروه في القاميله تاعنا او الطاوه كما يقول كل واحد، او كاسرونه. هنا نجيبو الاعشاب تاعنا. هذه قرطوفه مطحونه، والله ما عرفت اسمها باللغه العربيه، انا المهم عرفتها كيما هاك. ها هي لها كي تجي دايره، هنايا كي جايه حب. شوفوا كي تجي، بالك تعرفوها، اللي يعرفها يقولنا. احنا هنا في الصحراء نعيطولها القرطوفه. نتوما والله ما اللي تعرفها ماذا بيا تقولي اسمها. هنايا هاكي تجي دايره، تجي تقريبا تشبه كيسموه البابونج، بصح ماشي بابونج. تجيبيها مطحونه وتجيبي اكليل جبل. عندنا القرطوفه مطحونه، ماشي هذه حب، غادي هنا غير باش وريتكم باش تعرفوها. عندنا مطحونه، نديرو قيس ملعقه صغيره. وعندنا اكليل جبل، ها هو اكليل جبل مطحون تاني هو كما راكم تشوفوا. هنايا هذيك غير الورقه باش نعرفها بلي اكليل جبل، دايرتها باش نعرفه. ديري تانية ملعقه صغيره تاع اكليل جبل على هذا الشكل كما راكم تشوفوا. هذا اكليل جبل، هذا جديد مطحون. هنا تجيبي كاسرونه تاعك تحطي فيها داك الكاس تاع زيت زيتون، تحطي هكذا. وتجيبي معلقه صغيره اكليل جبل على هذا الشكل معمره. وتجيبي معلقه قرطوفه، لا نص ملعقه، معلقه درت نص في النص هذا الشكل. وتخلطيهم وتزيدي عليهم 2 معالق عسل حر. الا عندك عسل حر صحه، ما عندكش تقدري ديري سكر كلاصي، بصح من الافضل يكون العسل. انا الصراحه كان عندي عسل حر تاع السدره، درت له العسل الحر. في هذه المرحله كان عندك عسل دافيه، ها هو لهنايا العسل الحر. لكن عندك الدافيه ما كانش عندك، وكانت عندك برك السكر رطب، ما ديريهش هنا في هذه المرحله. تامين تخلطيه عاد ديريه في هذه المرحله. ديري العسل الحر، تبداي تخلطي، تشديها ديريها فوق النار، تبداي تخلطي. ما تخليهاش تغلي، فقط قد ما يذوب لك داك العسل. تخلطي المكونات تاعك هادو قد ما يذوب لك العسل برك، تحطيها فوق النار تقعدي تخلطي على هذا الشكل قد ما يذوب لك هذاك العسل. ان شاء الله كي تحضري هاد الوصفه تاعك، كما تحبي تعطيها للدراري، ما تبدايش تقلعيها تحميها فوق النار وتعاود تردي، لا، ديري غير غراف ولا ديري طاوه كيما هكا كاسرونه، ولا ديري فيها ماء طابخ وحطي ديك البقاله تاعك وخلطي قد ما يذوب لك العسل. هي واعطي للدراري منها، الاطفال تاعك وحتى للكبار. هي مليحه، حاشاكم وحاشا قدركم، مليحه لهذوك النخامي اللي يكونوا في الحلق تاعنا في الصدر. هذه الوصفه تاع داك تخرج لك كاع داك الوسخ اللي يكون في الصدر تاع بنادم، تخرج حتى الاطفال. شتي من تجيهم ديك الكحه كي البرونشيت، انا والله لاولادي كتشدهم كي البرونشيت، والله عمر ما درت لهم الدواء. هذه برك اللي كتنفعني انا، والله درتها من شت روحي مرضت، نوض درتها هي والكيفيه الزوجه، نوض قلت والله نديرها باش تنفعني لهاد الكحه تاني. انا راي فيا اني بديت ندير منها، وهي عندها يومين 3 ايام قلت لكم ماكسيموم تريحوا. يومين 3 ايام باذن الرحمن تريحوا، زعما بالتجربه. انا بعد اولادي والله قلت لكم من شهر للفوق غير هذه نديرها لهم، والله عمري ما كنت نديهم للطبيب. غير هذه الوصفه بالذات ماشي الزوجه،
هذه ربيتهم بها والله ما عرفوا الطبيب، وربي شاهد عليا على هذا الكلام. وهنايا نجيبوا البقاله تاعنا بعد ما داب لنا داك العسل، نفرغوا فيه هذيك الدواء تاعنا، نفرغوه كامل ونخليوها تدفى شويه قد ما يرسلنا داك العسل مع الحشايش تاعنا. تبقى غير زيت زيتون من الفوق. دروك نجيو للوصفه الثانيه. نشدو هنايا حبه اللفت عادي المكور ماشي الطويل، تشدي المكور، هذا سكر، تشدي هنا هاد اللفته تقلعي لها داك اللب تاعها الدخلاني كاع تقلعيه، بصح ما نقيسوهش نخليوها غير تما على هذا الشكل. تقعدي تنزعي لها داك اللب تاعها. هذه ثاني تقدري تحضريها ديريها وتعطيها للدراري ثاني اللي يبغوا ولا الكبار ولا يشربوها ثاني، هي يديروها ثاني، هي مضمونه وناجحه. كاين اللي يديروا السكر القندلي وكاين اللي يديروا غير السكر العادي. انا درت غير السكر العادي، واللي عنده السكر القندلي يتباع عند العشاب يعيطوا له السكر القندلي، يجي كي حبه على الحجره، يجي ترونسبارون، يجي تقولي حبه الشب، هذاك هو ثاني مليح. هذاك السكر القندلي هذاك راهم شاكرين فيه، قال لك هو المخير على السكر هذا. تشديه كيما هاك وتبداي ديري تعمري داك الفراغ تاعك، تعمريه بالسكر على هذا النحو. تخليها في طاسه، ما ديريهاش هكاك وحدها خاص تطلق الماء ويروح لك كاع داك الماء تاعها. هنا ديريها في طاسه وتخلي باش هذاك الماء تاعها يهود في الطاسه كيما راك تشوفي، وتغطيها تخليها تبات ليله كامله. والصباح على الصباح تعطيهم يشربوا من هذاك الماء تاعها على الخوا مع الفجر. تخليهم. ها هي هنايا زيت الزيتون تاعنا بالاعشاب راه واجد، داك تشوف كي يبدا يرصى، يبقى غير زيت الزيتون مخلط بديك الاعشاب من الفوقه. وهنايا هي تاعنا واجده، هذا زيت الزيتون هكذا. كنوريكم كي القوام تاعه يولي. ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم. هنا بعد ساعه شوفوا كي يطلق الماء، هذه غير ساعه مولي درتها، شوفوا كي يطلق الماء. هنا مازال ما زادتش طلقت مليح، دوك تشوفوا كي غادي تولي من بعد. هذه قيس ساعه، شوفوا كي الماء تاعها طلق لنا، شفتوا. ها هي هنايا شوفوا كي ولات صاي، ولا الماء تاعها تقولي سيروا. شوفوا خاطر هذه الصباح، اليوم الصباح شوفوا كي ولا الماء تاعها خاطر. هنا تعطيه للدراري تاعك ولا نتيا ولا. وها هو زيت الزيتون تاعنا. هنا كي تجي تعطي الامانه لولادك، هنايا خلطيها غير شويه وخليه يرصى شويه داك زيت الزيتون، بصح تقدري تعطيهم داك العسل من هكا كي تجبدي. من جبدي عطيهم 2 معالق صغار كيما هكذا في الليل، وإلا كانوا يرقدوا لك في النهار ثاني عطيهم 2 معالق في النهار. هايا شتي العسل هذا اللي لصق في المغرف هكاك كي ترفدي رفدي زيت الزيتون مع داك شويه تاع العسل. كل ما ينقص لك زيت الزيتون زيدي، كل ما ينقص لك زيت الزيتون زيدي فيها زيت الزيتون وخلطي. شتي العسل نقص شويه زيدي شويه عسل، بصح دوك المكونات يقعدوا كيما راهم. كل ما ديري خلطي، كل ما ديري خلطي. وان شاء الله بالشفاء ان شاء الله لوليداتنا ولكاع المسلمين وكاع الناس الكبير والصغير. ان شاء الله ربي يجيب الشفاء والف صحه وعافيه لكم ان شاء الله، ونهاركم مبروك والله يعافيكم ان شاء الله يا ربي.